يعني من كان على خط الحسين ومن كان على نهج الحسين ينبغي أن لا يضع يده بيد ظالم، ينبغي أن لا يضع يده بيد طاغي، ينبغي أن لا يصوت ويمنح صوت قوة لفاسد أو مرتشي. واضحة الفكرة؟ يعني الحسين سلام الله عليه ما قال أنا لا أبايع يزيد، قال إن مثلي. منو مثل الحسين؟ منو على مثل قوم مثل بالمثلية؟ ماكو هيجي، لأنهم أهل بيت لا يقاس بهم أحد. لكن لنقل على خطى الحسين، على نهج الحسين سلام الله عليه، أن يتخذ موقفا سلبيا من الباطل، من الفساد، من الرشا، من كل الأمور المنحرفة، لأن الحسين سلام الله عليه قال إن مثلي لا يبايع مثله، لأن الفاسد في جبهة يزيد، المرتشي في جبهة يزيد، الإنسان الملحل والمنحرف عقائديا، المنحرف أخلاقيا، هذا في جبهة الباطل. فكل واحد بجبهة الإمام الحسين سلام الله عليه أن يدقق أين يضع يده، ولمن يعطي الثقة، ولمن يعطي الصوت. يعني خلي الإنسان يكون شوية واعي من قيم الحسين سلام الله عليه.